467 مليون هو معدل المشاهدات على قناة الرابر الأمريكي إمينيم، واللي هي تعتبر من أعلى المعدلات في العالم. باش نجموا نطلعوا المعدل هذا نستحقوا عملية حسابية صغيرة، واللي هي تتمثل في أن ناخذ إجمالي المشاهدات ونقسموه على عدد الأغاني. توا خلينا نشوفوا شكون أحسن خمسة معدلات في تونس، ونبداو مع المرتبة الخامسة اللي باش نلقاو فيها الرابر التونسي سنفارا بمعدل فاق 9 مليون مشاهدة، بإجمالي مشاهدات فات 1,1 مليار مشاهدة، واللي يحتل بها المرتبة الثالثة في تونس من حيث إجمالي المشاهدات على 116 غناء. من أصحاب أبدا إجا قبلني كنت تترجل مثلا طويل وضعيف. وتوا نتعداو للمرتبة الرابعة اللي باش نلقاو فيها الرابر التونسي ALA بمعدل فات ال 11 مليون مشاهدة، وبإجمالي مشاهدات فات ال 639 مليون مشاهد، واللي يحتل بها المرتبة الخامسة في تونس من حيث إجمالي المشاهدات على 56 غناية. وخانوني، عطيتهم قلبي وخانوني، خلوني بعيد وحدي خلوني. ننتقلوا تو إلى المرتبة الثالثة اللي باش نلقاو فيها الرابور التونسي سمارة بمعدل يفوت 12 مليون مشاهدة، وبإجمالي مشاهدات فات 2 مليارات و375 مليون، واللي يحتل بهم سمارة المركز الأول من حيث إجمالي المشاهدات على 196 غناء. حبوا رواحهم خسروني، عملتوني وزيد قلبي عبوني، عسى خروجي ودخولي وصلوا يشربوا. نتعداو للمركز الثاني اللي باش نلقاو فيه الرابر التونسي نوردو بمعدل يفوق ال 24 مليون مشاهدة، وبإجمالي مشاهدات فات 840 مليون، واللي يخليه يحتل المرتبة الرابعة في تونس من حيث إجمالي المشاهدات على 115 غناية. هادي الليالي، هادي الليالي، يا يما يا يما، لا ما تخافي. نتعداو للمركز الأول، ال top 1 في تونس، هو بالطبيعة الرابور بابا بمعدل فاق ال 40 مليون مشاهدة، إجمالي مشاهدات فات 2 مليارات 335 مليون مشاهدة، اللي يحتل بها المركز الثاني في تونس من حيث إجمالي المشاهدات على 56 غنية. زعما كيفاش باش يكونوا الإحصائيات هذوما في العالم العربي؟ خليلنا رايك في commentaire.